السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة رائعة. هاد الوصفة البنات ممنوع انكم ديروها الوجه ديالكم. هاد الوصفة كديروهم المناطق اللي عندكم غامقه في الجسم ديالكم. هاد الوصفة البنات كتوحد لكم لون البشرة ديالكم وكتقضي على البقع الداكنة في الجسم مثل اليدين والمرفقين والابطين والعنق مع المداومة. هاد الوصفة البنات كتعطي نتائج زوينة وخطيرة بزاف بزاف مع المداومة. نتمنى البنات ان الفيديو يعجبكم وتعجبكم حتى الوصفة وتجربوها وتبارطاجيوها مع الاحباب ديالكم. بالنسبة مكونات الوصفة، اول مكون كنحتاجو فرماجه، عندنا فرماجه وحده غادي نمعسوها شوية وغادي نضيفوا عليها المكون الثاني. كيف ما كتعرفوا الفرماج دسم تيرطب لينا البشرة وكيفتحها. غادي نضيف عليه ال signal. علاش قلت لكم هاد الوصفة ما ديروهاش الوجه ديالكم حيت فيها ال signal. اي signal عندكم كديروه. كنمزج الفرماج مع ال signal مزيان حتى نحصلوا على واحد ال pommade. واخا غبرت عليكم شحال هادي ما بقيت لحت الوصفات. غادي نضيفوا المكون الثالث اللي هو عصير الحامض. كيف ما كتعرفوا الحامض كيفتح لينا البشرة، كيزول لينا البقع اللي كتكون غامقه في الجسم ديالنا. غادي نخلط هاد المكونات مزيان ونضيفوا عليهم المكون الاخير. غادي نضيف عليهم ملعقة صغيرة عامرة من النشا، نشا الذرة او مايزينا. هاد المكون البنات كيف ما كتعرفوا حتى هو كيفتح لينا البشرة وكيزول لينا السواد. غير السواد البنات هاد الوصفة كتليق البلايص اللي غامقين عندكم في الجسم ديالكم، ماشي التبييض، غير كتفتح البشرة. التبييض راه ما يمكنش اي وصفه ميمكنش تبيضك، غير كتزول لينا البقع وعن تجربه. صافي البنات بعد ما خلطت هاد المكونات جيدا كيف ما شفتوا كنحصلوا على هاد الخليط هكا متجانس بحال pommade. صافي وكنطبقوا على اليديات ديالي والعنق ديالكم والابطين والركب والجلاد ديالكم. كندهنوه مزيان وكنخليوه كندهنوه. وقبل ما ديروا الوصفة على البشرة ديالكم ضروري كتكونوا غاسلينها، عاد كنطبقوه على الجسم ديالنا، كنطبقوه مزيان وكنخليوه ينشف مده 20 دقيقة. 20 دقيقة البنات راه دغيا كينشف. هاد الوصفة البنات نبغيكم تجربوها، لان كيف ما كنقول لكم اي وصفه كتبغي المداومة، ماشي ديريها مرة وتحبسي، راه impossible تعطيك شي نتيجة. صافي البنات غنخليها ربع ساعة وغادي ندوز معاكم. ها هي بعد ما خليتها حتى نشفات غادي نقوميها بحال هكا gommage، وكيف ما كتلاحظوا ما حدي كنقومي كيبان لكم الفرق. صافي البنات ملي غنقوميها غادي نغسل اليديات ديالو. ضروري الترطيب البنات، ضروري ملي تحيدوا الوصفة من يديكم تغسلوا وترطبوا بالكريم ديال اليدين. هذه هي الوصفة البنات، ونتمنى انها تعجبكم وتجربوها وتبارطاجيو الوصفة، انا فعلا كتعطي نتيجة كيف ما كيبان لكم في la vidéo، كاين فرق من اول استعمال. والوصفات ديما كنقول لكم ديروهم في الليل، ما ديروهمش بالنهار لانكم كتعرضوا لاشعه الشمس. يلا خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله.